صافي صدقت لينا 1000 دولار، سير خلينا نديسرو نخدموا على راسنا. الله يرحم لك الوالد، ماشي صدقه الاخوان، الله يرحم الوالدين. وراه نجمع راس المال 1000 دولار الا غدير ليا مشروع، انا سميتي اوباما. ماشي صدقه الاخوان، الله يرحم الوالدين. انا اللي في الارض، انا اللي في الارض. ماشي صدقه الاخوان، الله يرحم الوالدين. وينك؟ نحب نعمل الخير، وينك؟ انا في الارض، انا في الارض. يا رسول الله، يا رسول الله، مسكين. الله يحفظك، الله يحفظك، اعطيني اللي عطيتيني، الله يحفظك. يا رسول الله، مسكين. الله يرحم لك الوالدين، سير الله يزوجك. تعال تعال معايا، تعال. سير الله يرحم لك الوالدين. يا رسول الله، لا حول. الله يرحم لك الوالدين، دبر عليا واخا شي 10 دولار، الله يرحم لك الوالدين. شبيه حالتك هيك؟ شبيه حالتك؟ يا خويا انا قصتي طويله، كون نعاودك تبكي. اللي عاود لي القصة نعطيك 1000 دولار. يا ودي انا كنت جيت لمدينة جديد وتلاقيت بواحد السيد الله يعمرها دار في حالك، شرى لي حوايج، شرى لي تليفون، شرى لي كارطه، شرى لي بزاف د الحوايج. صافي داني، ثقت فيه، داني ولا كيستغلني في شي حوايج بلا ما نقولهم لك، صراحة حشمت. صافي واحد النهار اخويا جاب صحابو. شنو شي حوايج اللي استغل فيك فيهم؟ ما نقدرش، راني مأزم اخويا، راني ما نقدرش نوقف، بلاتي نريح. يا رسول الله، ترى خلينا نشوف ترى. راني مأزم اخويا، مأزم نفسي. ودير فيها خير، دخلني السبيطار بدا داويني، الله يسهل عليك. راه تكرفسوا عليا، تكرفسوا عليا، تكرفسوا عليا بزاف، تعداو عليا جسديا اخويا، تعداو عليا جسديا. ارواح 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 للمصرف، ارواح ارواح. الله يرحم لك الوالدين. الله يحفظك، الله يرحم لك الوالدين، الله اكبر. لا لا، ما كاينش مشكل، ما كاينش. سير الله يكثر مثالك، الله يزوجك. انا نمشي اخويا، انا سوف هاد الحالة راه ما نبغيهاش، هاد الطلبة راه ما نبغيهاش. غنجمع راس المال وغادي ندير شي مشاريع ديالي ان شاء الله. ان شاء الله. واما احسن دابا، اما احسن ندير بحال هكا ولا نمشي نسرق بنادم ونسرق مدير ديال بنادم؟ لا لا لا، ما ديرش هاد ال plan اخويا. لا لا، انا مواطن صالح اخويا، باغي الحلال. اي اي اي، روح اخويا، روح سير خدم على سير الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الوالدين. تهلا تهلا يا الخو، تهلا. شي صداقه، الله يرحم الوالدين، شي صداقه، الله يرحم الوالدين. كانت عندي. شي صداقه، الله يرحم الوالدين. والله تا كانت عندي 2 دراهم شرينا بها. يا لوك، يا قويشي، يا قويشي. واخويا. قلت باش تخدم على راسك ودير مشاريع. وراه نجمع راس المال 1000 دولار الا غدير ليا مشروع، انا سميتي اوباما. شري واحد رجلك مفاتيح اخويا. صافي صدقت لينا 1000 دولار، سير خلينا نديسرو نخدموا على راسنا، الله يرحم لك الوالد. ماشي صدقه الاخوان، الله يرحم الوالدين. واخويا الله يرحم لك الوالدين، تعاوني ما تعاونيش غيرك، كتشوف فيا انا مالي معوق، راه طلاب. ماشي صدقه الاخوه، الله يرحم الوالدين. الله يحفظك اخويا. الدار ديالكم الدار. واه ديالنا. يلا لقيتيني اخويا جاي ندق الباب، شي صدقه الله يرحم الوالدين. يلا لقيتيني اخويا جاي ندق الباب، شي صدقه الله يرحم الوالدين. علاش اخويا الصدقه؟ والي خصخاكم به الله، خبيز دريهمات اللي عطيتوني. مرحبا اخويا، تيجي الشاف وديك الساعه غادي تعطيك الخبز. الله يرحم لك الوالدين. انت ما عندكش، عطينا واخا شي دراهم نشريو شي لعيبه. بلاتي نشوف. سير الله يرحم لك الوالدين، سير الله يجوزك. امين. الله يرحم لك الوالدين. حيد الله.